السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجدد لكم التحية من خلال برنامجكم بلسم على أثير نور دبي وتلفزيون نور دبي. طرق التواصل على الهاتف 600-551-414. الرسائل على 4006. بعد قليل سيكون ضيفنا الدكتور حاتم العليوي، استشاري طب الأذن والأنف والحنجرة وجراحتها في مركز الدكتور رامي حامد بدبي بمدينة دبي الطبية. سنسلط الضوء على بعض المواضيع المهمة، كيف أو لماذا لا يشعر البعض بفائدة النوم رغم أهميته. طبعا يستيقظ في الصباح الباكر وهو متعب، وأيضا بعض الحالات المرضية، الاستخدام الخاطئ لبعض الأدوية المتعلقة بالجهاز التنفسي العلوي والأذن تحديدا، البخاخات بشكل أساسي، استخدام الخاطئ، الوصف الخاطئ، يعني حتى لا يكون المريض هو دائما هو اللي تحت المجهر، وإنما أيضا في بعض الأطباء ربما مثلا يصف هذا الدواء للمريض للزائر للعيادة اللي هو البخاخ الموضعي، ولا يخبرهم أو لا يوضح له تماما أنه أنت لو استخدمته لفترة زمنية عدة أشهر، عدة أسابيع، سنوات، هذا ترى ممكن يسبب لك مشكلة وتنتين وثلاثة. فهذا استخدامه محدد لأيام محددة، لأسبوع، مرة مرتين ثلاثة في اليوم مثلا. ما بيصير تستخدمه بشكل كبير، لأنه طبعا المريض عادة يستفيد على هذه الأدوية، أتكلم عن البخاخات الموضعية، وبالتالي يستفيد. وحينما يستفيد وبالتالي حينما يكون لديه عرض معين، انزعاج أو مشكلة معينة بالأنف، فيستخدم هذا البخاخ، وإذا خلص البخاخ بيشتري من الصيدلية مباشرة. لكن هل هذا الأسلوب صحيح؟ وأين دور الطبيب في التمكين في التوعية الصحية في هذا المجال؟ إذن سنتكلم عن عدد من النقاط الأساسية مع ضيفنا الدكتور حاتم العليوي، استشاري طب وجراحة الأذن والأنف والحنجرة في مركز الدكتور رامي حامد بمدينة دبي الطبية. دكتور حاتم حياك الله، السلام عليكم. يا مرحبا دكتور بسام، أهلا وسهلا، وبالأخوة المستمعين يا مرحبا. يا مرحبا. طيب، استمعت لي ما كنت أتكلم عنه كبداية لحديثنا دكتور، استخدامنا الخاطئ. وأنا عندي حالة حقيقة من منذ عدة أيام، شابة يعني عمرها 17 عاما تقريبا، ووصف لها أحد الأطباء وما خبر بأنه هذه الحقنة، طبعا سأسميها فقط للتوضيح مع التذكير بأن كل الأدوية مفيدة إذا استخدمت بالطريقة الصحيحة من قبل الطبيب المناسب للمريض المناسب لفترة زمنية يحددها الطبيب، وجرعة يحددها الطبيب. هذه قاعدة أساسية، 4 عناصر أساسية لنجاح الخطة العلاجية الدوائية: الأوترفين وأمثاله، الاستخدام الخاطئ لمثل هذه الأدوية، لمثل هذه البخاخات الموضعية وغيرها. دكتور حاتم تفضل. يا مرحبا دكتور بسام، يمكن ما تابعت بداية حديثك. نعم. فهمت من الحديث أنه عن الاستخدام من دون وصفي للأوترفين أو الاستخدام المتكرر الغير منضبط أقصد يعني. نعم، أو الاستخدام بوصفه ولكن الطبيب أو الصيدلي لم يوضح للمريض أنه الاستخدام لفترة زمنية أو كذا كذا كذا، هذا ما قصدته. نعم. هذه القطرات أو البخاخات دكتور، نعم، فهي عبارة عن مقبضات أوعية بالنهاية، يعني هي عبارة عن تقوم بعمل وظيفي يعطي تنبيه للتغذية الشريانية بالتقبض. يعني ظاهرة رح تؤدي إلى خف الاحتقان بالأنف، والمريض بصير بيتنفس منيح، لأنه المخاطية الأنفية هي عبارة عن مخاطية وظيفية لها وظيفة بمقدار معين، مقدار الدم الموجود يؤدي لاحتقان معين. يعني المعنى أنه هي تعمل كحساس لدخول الهواء وخروجه لتنظيف إلى آخره. وقت اللي نحن بدنا نستخدم المقبضات فمعناتها فاتحين الأنف بشكل جيد، فنؤثر أولا على الوظيفة. تأثير المقبضات ليس تأثير فقط على الوظيفة، إنما يعطي تنبيه دائما للجسم فسيولوجيا بالاحتقان الارتدادي الأكثر بعد منها، وإنه يزيد
لذلك المريض بياخذ اعتياد عليه، وكأنه اليوم أنا بحتاج 3-4 مرات لاستعمل البخاخ، بعد فترة رح استخدم أكثر، بعد مرة تأثيره رح يكون أقل، يعني مثل يعني ربع ساعة أو نصف ساعة. لذلك بيعتاد عليه خلال فترة طويلة من الاستخدام، سيؤدي إلى تضخيم الأغشية المخاطية، تضخيم القرنيات الأنفية، ومن ثم انسداد دائم لا يمكن إصلاحه ذاك الوقت إلا بالجراحة للقرينات وتصغير حجم القرينات. النصيحة هنا خاصة هذه الأدوية، البخاخات، القطرات، مقبضات الأنف، تعطى ويلتزم بها بوصفة الطبيب لعدة أيام بالرشوحات بالتهاب الجيوب، لكن ليس أكثر. لا يجوز تكرارها على الإطلاق بدون وصفة. الأذية أكثر بكثير من المنفعة خارج الحالة الحادة. نعم. أشكرك على هذا التوضيح، وهذا هو الهدف التوعية الصحية، وأن نذكر بأنه لا يوجد أي دواء آمن على الإطلاق. الدواء الآمن هو الذي يعطى من قبل الطبيب المناسب للمريض المناسب لفترة زمنية يحددها الطبيب، وبجرعة أيضا يحددها الطبيب. ولن ننسى هنا دور الصيدلي. الصيدلي ليس ببائع للدواء، الصيدلي ما هو فاتح بقالة وعم ببيع. الصيدلي له أيضا دور في التوعية الصحية، في تمكين المريض من الاستخدام السليم للأدوية، لأن الهدف سلامة المريض وسلامة استخدامنا للأدوية، حتى ما يصير في عنا مضاعفات أو تأثيرات جانبية أو غيرها. نذكر بطرق التواصل على الهاتف 600-551-414 الرسائل على 4006، وضيفنا الدكتور حاتم العليوي، استشاري طب الأذن والأنف والحنجرة وجراحتها في مدينة دبي الطبية. طيب، موضوع آخر يتعلق بجودة النوم. طبعا تحدثنا عن هذا الموضوع كثيرا، ولكن هذا الموضوع يحتاج إلى المزيد من التوعية. انقطاع التنفس أثناء النوم، بين قوسين الشخير. تفضل دكتور بسام. الشخير دائما نحن نقول هو مشكلة اجتماعية إذا بدنا نقيسها لحالها، لكن هو غالبا عبارة عن عرض لمرض. يعني المريض اللي بيشخر فمعناته عنده مشكلة عم تخليه يشخر، يعني في انسداد بمجرى الهواء. انسداد مجرى الهواء قد يكون بالقسم الخلفي من الأنف، قد يكون بالبلعوم، الأنسجة رخوي كثير مترهلة، قد يكون اللسان كبير أو عرض أو الفك صغير يؤدي إلى تضييق المسافة ما خلفه. هذه لحالها. في عوامل أخرى غير عوامل تشريحية نحن نسميها. العوامل الأخرى سواء انسداد الأنف لأي أسباب، سواء كان انحراف حاجز أنفي أو ضخامة بالقرينات أو تحسس الأنفي. الشيء اللي ممكن أنبه عليه زيادة الوزن نفسها تؤدي إلى نوع من تركز الأنسجة الشحمية تحت الغشاء المخاطي، وبالتالي تضييقه بصير المنطقة أضيق. الأكل قبل النوم يمكن الناس ما تنتبه لهذه النقطة المهمة، خاصة الأكل إذا كان دسم أو إذا كان من الأكلات اللي ممكن تزيد الحموضة والارتجاع المريء أو اللي ممكن ترخي فؤاد المعدة، كالمكسرات، كالحوامض كثير، كالأكلات الدسمة إلى آخره. هذه تؤدي إلى الارتجاع المريء يؤدي إلى حرق المنطقة. عمليا الحرق يؤدي إلى احتقان وتضييق المكان. فإذا المشكلة ما هي فقط شخير وصوت ونحن عم ننزعج منه أو الشريك ينزعج منه، المشكلة إنه نحن عم ندخل بانسداد بالمجرى الهوائي، وبالتالي نقص أكسجة الدم بشكل جيد، ومن ثم عواقب أخرى قد تكون أحيانا خطرة، منها ارتفاع الضغط الشرياني، منها قصور القلب الأيمن، منها تعرض أكثر للسكري نمط 2 إلى آخره. طيب، أول شيء رسالة من أبو برع يقول في مثل بيقول كل منيح ونام بكير واصحى بكير وشوف الصحة كيف بتصير. شكرا أبو برعي. طيب، رسالة أخرى تقول السلام عليكم دكتور بسام، سلم على ضيفك الكريم. هي رسالة من أبو سعيد يقول علاج الجيوب الأنفية بالماء والملح، متى يكون الوقت المناسب لها وكم مرة في اليوم؟ دكتور بسام، أول شغلة علاج الجيوب بالمي والملح. المي والملح ليست علاج الجيوب، هي عبارة عن وسيلة نستخدمها لترطيب الأغشية المخاطية ولغسيل المفرزات الجافة الموجودة التي ممكن أن تغلق فتحات الجيوب. الاستخدام العادي بالمجمل الإريجيشن يعني ممكن نستخدمه 2 مرات يوميا، أعتقد كافي، قبل النوم وصباحا. المعنى أنه تنظيف المنطقة بشكل جيد وترطيبها. الزيادة لا تضر، لكن الزيادة الكثيرة
نعم قد تؤدي إلى رد فعل عكسي وتجفف الغشاء المخاطي، لأنه الماء المالح أحيانا يعطي قليلا من الاحتقان أو الارتكاز الاحتقاني إذا استخدم بكثرة. نعم. روتين بالعادة. نعم كافي. نعم. أيضا رسالة من أبو محمد يقول: أنا أستخدم قطرة الأوتريفين كل يوم المساء قبل ما أنام وبرتاح عليها، فماذا ينصح الدكتور حاتم؟ طبعا استخدام خلينا نقول يومي أو شبه يومي دكتور. أخي العزيز، النصيحة واضحة وتكلمنا عليها سابقا. لا نريد لأي حد أن يستخدم الأوتريفين أكثر من 5 أيام إلى أسبوع، حتى لو أنت مرتاح عليها. نعم اليوم مرتاح عليها، لكن بالمستقبل أنت تؤذي الغشاء المخاطي وتكبر حجم القرينات الأنفية أو ما تسمى هنا بالزعانف الأنفية. لذلك يفضل تراجع طبيب حتى يساعدك كيف تقطع الأوتريفين ويستبدل لك إياه بعلاج أكثر أمانا وأكثر سلامة. نعم. أبو سعيد السلام عليكم. أبو شاهين السلام عليكم. عليك السلام، يا مرحبا بك دكتور، كيف الحال؟ صحوالك حوال ضيف إن شاء الله. كل خير، يا مرحبا، أهلا وسهلا بك أخي العزيز، تفضل. دكتور قبل شوية قريت عن موضوع الصيدليات، تقول إن المفروض اللي يداومون في الصيدليات يعني يكون يشرحوا لك كامل الأشياء اللي تحدث. زين؟ نعم. للأسف اللي في بعض الصيدليات ما يعرفون، يعني ما تقول له هذا حق شو، يقول والله شو قال لك طبيب وكذا، يعني للأسف. مو أنا ما أعمم الكل. نعم. أغلب الصيدليات، وأيضا مفروض في كل صيدلية يكون شخص عربي. يفرضون فرض يعني على كل صاحب الصيدلية يشغل واحد يتكلم عربي، لأن أغلبيتهم في الآسيوية وهذا ولا يعرفون كلام ثاني. يعني إذا في شخص عربي ممكن تستعين فيه يشرح لك أكثر وأفضل، بيكون للجميع. يعني شكرا جزيلا. شكرا أخي أبو شاهين، شكرا لهذا الاقتراح. أول شيء يعني أشكرك وأمتن لك. نقطة أريد أن أذكر بها، أنه من حق أي مريض وأي زائر لأي عيادة، لأي مستشفى، لأي مختبر، لأي مركز أشعة، علاج تأهيلي، أيا كانت الخدمات الصحية، يعني بأي مكان من الأماكن، من حقك أن تطلب مترجم إذا كان الشخص الآخر يتكلم باللغة الإنجليزية حتى لو كان عربيا. بمعنى لو تسمح لي دكتور حاتم مثلا أنه هو يتكلم باللغة الإنجليزية أو بيحكي مصطلحات إنجليزية مثلا طبية بمعنى أو لاتينية، أنا ما فهمت عليه، فإما أن أطلب له أن يبسط المعلومة أو يجيب لي مترجم، وهذا حق أجازه يعني الشرع والقانون بدولة الإمارات العربية المتحدة. فقط للتوضيح، وأترك التعليق للدكتور حاتم إذا بده يضيف أي شيء. تفضل دكتور حاتم. مرحبا. وفيت دكتور، بس نعم من حق المريض أولا وآخرا أن يعلم بدقة التوجيهات، التعليمات وتوجيهات الأدوية، أيضا تعليمات الأدوية وكافة المعلومات حول صحتهم. نعم إذا كان في سوء بالتواصل بسبب اللغة أو بسبب حتى اللكنة، فالمريض حقه يستوضح الأمور، والواجب على المركز الصحي أو الصيدلي تأمين من يقوم بإيضاح الأمور باللغة المبسطة. نعم. هذا جدا جدا ضروري. التواصل أساسي جدا. أصلا إذا ما في تواصل جيد الطبيب لا يستطيع وضع تشخيص جيد. إذا لازم يكون في تواصل جيد حتى يقدر يأخذ المدخلات، المعلومات، ما يشكو المريض من الأعراض، ما يستطيع أن يشرح له بدقة مشكلته، التعليمات الدوائية، ما هي المستلزمات أو الاستقصاءات اللازمة أن يجريها المريض. نعم هذا حق للمريض. أما موضوع الصيدليات، فحاليا نحن بالإمارات نكتب بوضوح، ليس بخط اليد إنما بشكل مطبوع. نكتب بدقة تعليمات، فإذا كان العامل بالمؤسسة الصحية أو الصيدلية لا يستطيع، نعم من حق المريض أن يطالبه بإيجاد شخص آخر يوضح التعليمات بشكل دقيق. نعم أشكرك هذا التوضيح. وللتوضيح أيضا أخي أبو شاهين، يعني أنا حتى يوم أمس كنت في إحدى المستشفيات وفي دواء بسيط يعني أستخدمه، فتأخر الصيدلي بأكثر من ربع ساعة، فذهبت يعني إنه هذا الموضوع مثلا
خبرني، هل بده ساعة، بده ساعتين، بده 5 ساعات، بده دقائق؟ وين المشكلة؟ يعني هذا حقي لحتى ما ضل منتظر وأنا جاهل ماني عارف شو هي الخطوات التي يقومون بها. فإذا كان الموضوع يعني هذا حقي من حيث الوقت، حقي حينما بيقول لي والله بدك تعمل تحليل، فأسأله أنه طيب هذا التحليل ما الهدف منه؟ هل ضروري أعمله هلا؟ ممكن أجله لبكرة، ممكن أجله لبعد أسبوع. طيب إذا أجلته لبعد أسبوع أو بكرة هل بيأثر على صحتي؟ كل هذه المعلومات حقك. فرجاء يعني نكون علاقتنا قوية جدا وباتجاهين، ما بين المريض والطبيب وما بين الطبيب والمريض. هذا طبعا بهذا المجال. طيب دكتور حاتم، أعود إلى موضوع انقطاع التنفس أثناء النوم وجودة النوم والشخير. ليس مشكلة اجتماعية وإنما مشكلة صحية، وبين قوسين خطيرة أن أهملت، ولها حلول دكتور حاتم. نعم، الحلول موجودة، وبالمناسبة كونه قرب منا شهر رمضان، نعم ففيني أتكلم قليلا أنه الحل الرئيسي والأمثل هو إنقاص الوزن. هذا جزء مهم من ليس كل شيء، نعم، لكن هو جزء مهم ويساعد بكثرة. فأنصح باستغلال شهر رمضان بدل من زيادة الوزن، العمل على ضبط النفس قليلا والمحاولة على إنقاص الوزن. نعم. نتكلم عن لماذا انسداد النفس أو وقف النفس النومي هو خطأ. قلنا أنه هو عبارة عن دخول الأكسجين إلى الرئتين، لا يدخل بطريقة ويدخل بجهد. هذا الجهد ينقص الأكسجين ومن ثم يترك عبء على القلب وعلى الشرايين، فيؤدي إلى قصور القلب الأيمن خاصة، ومن ثم قصور القلب الكامل الاحتقاني، ارتفاع الضغط الشرياني، السكري، ازدياد عالي، لأنه بصير سبايك عندنا بارتفاع الضغط وهبوطه أثناء توقف النفس، وممكن يتعرض لستروك أكثر، جلطات يعني جلطات دماغية أو ما شابه ذلك. لذلك يمكن بتلاحظوا وبتسمعوا أنه أغلب الاحتشاءات بتجي ليلا أثناء المريض نائم. أيوة. العمل على المساعدة، العمل على المساعد ليس فقط مساعد طبية. نعم، نحن نستطيع ولدينا جراحات وعلاجات، سواء كان بتقديم الفك السفلي بأورال أبليانس أو بوضع جهاز السباب أحيانا، اللي هو لدينا إجراءات جراحية أيضا ممكن نعملها لتوسيع المجرى التنفسي، سواء بتقصير شراع الحنك أو استئصال اللوزتين أو اللحميات. في عندنا كثير شغلات ممكن نعملها. إنقاص الوزن برجع بركز عليه، هو جزء أساسي وجوهري ومستدام بمعالجة توقف التنفس النومي. نصيحتي ألا ينظر الشخص إلى الشخير على أنه عادة، أو إلى توقف التنفس أنه عرض عابر مزعج فقط. لا، يحتاج إلى متابعة ويحتاج إلى علاج لتقليل مخاطر التي يمكن أن تنجم عن هذه المشكلة كما ذكرت، الجلطات، ارتفاع الضغط الشرياني، قصور القلب، السكري واختلاطاتها. نعم، أشكرك أيضا على هذا التوضيح، ونعيد التأكيد على أهمية مراجعة الطبيب بدون تأخير لأي حالة مرضية وأي عرض من الأعراض نراجع الطبيب. ومثل ما الرسالة اللي ذكر الأخ أبو محمد أنه والله بيستفيد هو على هذا البخاخ أو غيره، سواء كان الأتروفين أو غيره. ونعود للتذكير أيضا بأن هذه الأدوية مفيدة ضمن شروط وضوابط. لهذا الاستخدام الخاطئ والاستخدام المديد لهذه الأدوية، سواء كنا نتكلم عن هذه القطرة أو غيرها أو هذا البخاخ أو غيره، فبحسن شوي الحالة، ولكن بيسبب عندي مضاعفات ومشاكل نحن بغنى عنها، وفي منها بتؤدي إلى مشاكل يعني ما بصير آخذها إذا عندي ضغط، إذا عندي بروستات، إذا عندي أيضا مواضيع أخرى أو مشاكل أخرى في الصحة. كل الشكر لك دكتور حاتم عليوي، استشاري طب الأذن والأنف والحنجرة في مدينة دبي الطبية. شكرا دكتور حاتم. شكرا لكم، مع السلامة إن شاء الله. يا مرحبا. فاصل، فابقوا معنا.